ريا، بدي أحكي معك بموضوع ضروري بعد إذنك. شو هو؟ الموضوع بخصوصي أنا وبراتشي، يعني كان لازم أقول لك. شو رأيك بالثياب؟ كيف طالعة؟ حلوة كتير، بس بدي أقول لك إنه أنا وبراتشي يعني لحظة بدي أقول لك. بحكي معك بعدين. لك يا ريا لازم أنت. شو هاد يا؟ صار لي يومين عم حاول إلا إني بحبها لبراتشي وما عم ترضى تسمعني. أنا بكرهها لبراتشي. أول ما نخطب أنا وأنت رح تصير إلي، وبعدين أنا رح أقدر قرر كيف بدي بعدها لبراتشي عنك وما عاد تشوفها بالمرة.